بتقلي شو تركت يا رجل؟ لك أنا تركت ابني، ابني عمره شهرين، مرتي راحت على سوريا، صرنا متجوزين سنة ونص بس. بتقلي شو تركت؟ روح يا رجل. خلينا نركز يا رجل، عم نمثل، نحن عم نمثل ونعم نلعب.